السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفو المانيبيولاسيون ديال لي طابلو ولا كومون اون بو ستيلي لي طابلو. دونك في ليكزيرسيس 1 غيكون عندنا دو طابلو. دونك هذا دارك تيبل. دونك الهيد ديالو ملون بالباك جراوند كولور بلاك، وعندنا لايت ديزاين. دونك اللايت نورمالمون هو اللي كيكون فيه غير الابيض و لو غري شي حاجه خفيفه، ودارك هو اللي كيكون فيه الخلفيه كاملها يا اما كحله ولا زرقاء ولا كيكون فيها لي كولور فونسي. وفي ليكزيرسيس 2 غنديرو طابلو ديال الكرود. دونك بور اجوتي ان نوفو ستاجير ou bien un nouveau utilisateur, modifier l'utilisateur et supprimer les utilisateurs. دونك هذا غيخدم لكم في لو موديول ديال كرياسيون دي سيت ويب ديناميك فاش غديروا الكرود ديال البي اش بي. دونك نبدا بالاكزيرسيس 1. ديجا قاديت لاش تي ام ال ديال ليكزيرسيس 1. دونك غيكون بحال هكا. دونك عندي اش 2. دونك هذا اش 2 طابلو 1 هو اش 2. طابلو 2 حتى هو غيكون اش 2. غيكون عندي واحد لا طابل عطيت لهذا السميه ديال الكلاس اللي هي تيبل دارك. دونك هذا ديما كيتسمى تيهيد. دونك الفوق كيتسمى تيهيد اللي هو لونتيت، و لو كور ديال الطابلو ديالي كنديرو في التيبادي. وكاين الفرق ما بين تيهيد و التيبادي. التيهيد كنعتبروه بحال تي ار. التيهيد كنعتبروه كوم اون لين، وفي الداخل ديالو كيكونوا لي تي اش. لي تي اش هما هادو اللي كيكونوا قرا، كيكون عنده هاد ستيل بار ديفو. وفي التيبادي كنديرو بلوزيوغ ليني. دونك شاك ليني كيكونوا فيها لي كولون. دونك العدد اللي كيكون هنا هو اللي كيكون هنا. سينون الا غتكون شي فيزيون راه كتستعمل كول سبين. دونك هذا هو لو ريزولتا ديال الطابلو ديالي الاولاني، وهذا الطابلو الثاني سي اون كوبي. دابا غادي نمشيو لي ستيل. دونك كما كتشوفوا غتركزوا مع لي زيليمون. دونك هنا عندي نورمالمون غندير طابلو ياخذ ليا 80% باش ندير واحد السايز. دونك ستيل بار ديفو طابلو كيشد الويدث اللي خاصها. دونك الا بغيت يشد بار اكزومبل 80% ونسونطري لي زيليمون، دونك ممكن ندير هنا التيبل لي طابلو كاملين ندير ليه ويدث 100% ويعطيني لو ريزولتا سويفون. باغ لا سويت غيكون عندي كيبان انه عندي الهيدر بالبلاك. دونك الهيدر بالباك جراوند كولور بلاك. دونك غندير لا كلاس الاولاني لا كلاس الاولانيه. دونك بوان تيبل دارك، وغندير ليه تيهيد باك جراوند كولور بلاك et par la suite couleur white. par la suite كيبان انه عندي واحد البادين هنا ما بين لي زيليمون. دونك هذا لو ريزولتا عندي واحد البادين. دونك باش ندير داك البادين كندير بوان تيبل دارك باد تيدي. خاصني نسيبلي لي تيدي. دونك تيدي و تي اش. دونك تيدي مع تي اش غندير ليهم بادين 10. هنا غيبان لي زيليمون غيكون عندهم واحد البادين. دونك عندي واحد البوردور هنا. دونك كيكون لي بوردور خاص ندير يا اما بوردر سبيسين 0 او لا ندير بوردر كولابس. دونك عندي دو ميثود، اما ندير هادي ديال كولابس او لا ندير بوردر سبيسين. هادي بوردر سبيسين 0 بيكسل. دونك ممكن ندير لا الاولانيه ولا الثانيه. دونك بحال يكون عندهم لو ميم ايفي. دونك بار لا سويت غنشوف انه كاين واحد بوردر توب. دونك كيكون غير في الفوق واحد البوردور اللي كيكون غير في الفوق ديال لي تي ار. دونك غندير
بوان دارك تي ار بوردر توب، وغندير ليه ان بيكسيل سوليد، وغندير لو غرا. دونك ندير تي باش نشوف. دونك هنا هدا اكزومبل ديال البوردور، هيبان عندي واحد البوردور هنا. دونك هذا بالنسبة ليكزيرسيس ou bien la partie 1 في l'exercice 6. la deuxième partie ولا لو دوزيام طابلو غنشوف انه راه في هاد تي ار عندهم لو ميم افي، دونك الميم بوردور. دونك il suffit انه هاد ستيل هاد لا كلاس نديها لهنا باش يزيد داك البوردر. دونك بوان تيبل لايت تي ار، وكنشوفو وسي انه لي تي اش و تي دي حتى هما عندهم واحد البادين. دونك هنا غندوبليكي هادي وندير طابل لايت طابل لايت، حيت عندهم نفس ستيل. دونك ما كاين لاش نعاود لي ستيل بور لي دو طابلو. وكاينه واحد القضيه اخرى، دونك هنا كيبان الباك جراوند كولور في لي زيليمون اللي هما امبير. دونك ممكن ندير هاد القضيه بوان تيبل لايت تي بادي تي ار دو بوان، غندير ليه ان تي اش شيلد، يعني اش من اليمون اش من تي ار اللي غادي يكولوري اللي هما امبير. دونك اود الا بيت لي هما بير يعني جوج ربعة ستة، يعني لا دوزيام ليني الى كاتريام انسي دو سويت. دونك كندير ايفن. دونك هنا غندير اود وندير باك جراوند كولور، ندير اير جيبيا. دونك غنعطيه زيرو زيرو باش يعطيني لو نوار. دونك هذا يعطيني لو نوار، وهنا غادي نعطيه 0.05 باش ندير الدوغري. دونك نحاول نقص لوباسيتي. دونك غيعطيني لو ريزولتا سويفون اللي هو لو ريزولتا اللي بغينا. غنمشي دابا ليكزيرسيس 2. دونك ليكزيرسيس 2 اللي مطلوب منا هو نكريو هاد لانترفاس. دونك خاصنا نعرفو بعدا نديرو الديكوباج و بيان نديرو ستركتور ديال هاد لاباج ويب. دونك عندي هنا واحد ديف فيه جوج ديال لي ديف، ومن بعد كاين عندي واحد الطابلو. دونك هذا اللي كومبوزي دو دو زيليمون. دونك غندير الديف الاولاني والديف الثاني. دونك هنا غندير ديف دونك كلاس كونتينر اللي غيشدهم كاملين باش ندير ليه 80%. دونك ستيل ندير بعدا الHTML ومن بعد ندوز لي ستيل. دونك كونتينر في الداخل ديالو غيكون div بوان تايتل اونطري، ومن بعد بوطون اللي غيكون فيه هاد الأ. بار لا سويت دونك ممكن ندير div بوان هيدر في الداخل ديالو نحط لي دو. اي بار لا سويت div اللي غيكون ديال لا طابل، دونك كلاس تيبل، وفي الداخل ديالو غنكري واحد لا طابل. دونك تي هيد و تي بادي. دونك هنا في التيتل غنكتب on peut utiliser H1 libT. donc user management. وهنا غادي ندير في بوطون غندير فيه واحد دونك فيه واحد سبين ديال واحد ليكون، وهنا فيه واحد لو تكست.
دونك في ليكون ممكن تمشيو تقلبوا على ماتيريال ايكون. دونك هاد لو لين الا عيطتو ليه في لي ستيل، دونك لينك ستيل شيت. دونك هاد لو لين ديال فونت google.api/com ايكون، دونك ماتيريال ايكونز. دونك هذا غيخلي ان لاباج ديالك نديرو فيها هاد لي زيكون. ممكن باش تعرفوا كيفاش تامبليمونطيو لي زيكون تقلبوا على فونت اوسم ايكونز. دونك هذا غادي تقلبوا على لي زيكون لي باغيين. باغ اكزومبل الا باغي هاد ليكون هي اد سيركل، دونك كدير اد سيركل غيعطيك لو ريزولتا هو هذا، اولا بلوس سيركل. دونك في هاد لو تيب سميتو بلوس سيركل. غتقلبوا على ماتيريال ايكون وغادي تلقاو لي دوكيومونطاسيون. دونك هنا باش يكون عندي داك ليكون غنمشي غندير سبين، غندير ليه هنا كلاس ماتيريال ايكونز ونعطيه السمية ديالو اد سيركل. وهنا حدا السبان غادي نكتب اد نيو يوزر. غيعطيني لو ريزولتا سويفون. دونك هنا غنمشي نكري دابا هاد الطابلو. دونك في التيهيد عندي 2 4 6 ديال تي اش. دونك 1 2 3 4 5 6. دونك دياز name dot created le rôle statut et action اللي غيكونوا فيها لي بوطون. دونك غندير تي ار تي دي 6 ديال لي كولون 1. هنا في تي دي الثانية فيها واحد ليماج مع ا. دونك اي ام جي وعندي واحد الدوسي سميتو اسيتس اللي حطيت فيه لي زيماج. دونك اسيتس اللي حطيت فيه لي زيماج. وهنا غادي ندير اللي هو واحد لو لين اللي غيدي نورمالمون للسينجل بيرسون. يعني الا كليكيت على هذا خاص يديني لواحد لاباج اللي فيه لي زانفورماسيون ديال لا بيرسون. وغنكتب ميخائيل هولز. اي بار لا سويت غندير لا دات 04 10 2013. لو رول سي ادمين. البوس هادي بوس دونك هي الت 0149 هاديك بوس. دونك اكتيف. وهنا كنديرو 2 سبين. دونك غناخدو سبين ديال سيتينز و سبين ديال كانسل. هنا خاصني ندير كلاس ماتيريال ايكونز. دابا ممكن نستيلي هاد لي زيليمون ومن بعد ندوبليكي هذا. دونك نستيلي بعدا لا بروميير بارتي. دونك لا بروميير بارتي دونك غنقول ليه هاد كونتينر بعدا يشد 80% ديال لاباج ديالي. دونك بوان كونتينر يشد دونك الويدث 80%. ونقول ليه مارجين اوتو باش يتسونطرا دونك يكون سونطري. دونك هكا
من بعد الهيد ولا الهيدر، دونك بوان هيدر غندير ليه باك جراوند كولور بلو. دونك غناخد الكولور اللي كاين هنا، باك جراوند كولور بلو. وباش نبوزيسيوني ليليمون واحد هنا وواحد اخر هنا، ممكن نخدم لا ميثود اللي درنا ديال ديسبلاي فليكس ونديرو justify content space between. دونك واحد غيردو لهنا وواحد، هاد التايتل غيردو لهنا وهاد بوطون غيردو لهنا، وغندير واحد البادين ديال 10 بيكسيل. هنا كيبان عندي واحد راديوس، دونك بوردر راديوس 5 بيكسيل. دونك غنزيدها حتى هي، ولكن كاينه غير في التوب ليفت. دونك غندير بوردر راديوس، بوردر توب ليفت راديوس دونك 5 بيكسيل، و توب رايت راديوس 5 بيكسيل. غيعطينا لو ريزولتا سويفون. دونك هنا خاصني نقاد هاد لي زيليمون. دونك هذا غنشوف لا طاي ديال هذا. دونك هذا خدا هاد لا طاي، هذا خدا طاي كبيرة. دونك كنحاول نصغر الويدث ديال هذا. دونك كندير هذا بعدا بوان تايتل، غندير فونت سايز par exemple 24 pixels couleur white. Au point button غادي ندير ليه width 100 بيكسل. شوف لو ريزولتا. دونك يعطيني بحال هكا. دونك هذا نصغرو شويه، نعطيه بار اكزومبل 16 هكا. دونك هكا مزيان. دونك عطانا لو ريزولتا سويفون. ندير ليه تا باك جراوند كولور ويت يو سي، غادي ندير ليه بوردر radius 5 pixels. Par la suite, la A, donc point button A, text decoration, none. شوفوا لو ريزولتا ديال هادشي. دونك يعطينا بحال هكا. دونك دابا هذا غنعطيوه كولور غري اللي هو نديرو هاد اكزومبل تي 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 كيبانش. ناخدو شي كولور شويه. دونك دابا غندوزو هذا. دونك هنا ممكن ندير واحد القضيه اخرى اللي هي باش نسونطريو ليليمون في الوسط. في هاد فليكس كنديرو ديسبلاي فليكس جوستيفاي كونتنت الين ايتمز، وكنديرو سونتر باش نسونطري ليليمون في الوسط. دونك بحال هكا. دونك هنا غندوز للطابلو. دونك كيما درنا دونك بوان تيبل خاص ياخد 100%، كيما درنا في المانيبيولاسيون ديال ليكزيرسيس 1. دونك غنقولو ليه ويدث 100%، وغنقول ليه بوان تيبل دونك تي ار غيكون عنده بوردر توب 1 بيكسل
دونك solid RGBA دونك درنا 0.05 et aussi هضرنا على لي تي دي و لي تي اش درنا ليهم لي 10 بيكسل تي اش بادين 10 بيكسل باش نديرو واحد ديسباس المارج على الانتيريور. و هنا درنا اوسي بوردر كولابس هذا لو ريزولتا. بار لا سويت عندي هنا هاد ليكون ملونة بالخضر بالزرق والاخرى ملونة بالاحمر. دونك هادي ملونة بالاحمر بالزرق والاحمر. دونك هذا غندير السيتين، هذا غندير ليه كانسل. دونك وغنجي هنا غندير بوان كانسل، غندير ليه كولور وغادي نجيب داك الكولور لي هو ريد و بوان سيتين غنجيب ليه الكولور لي هو بلو. كتشوفو ان حتى لي بوس كيكونو كولوري. دونك هاد لي بوس حتى هما كيكونو كولوري. دونك ممكن ندير سبان نحط فيها البوس ونسميها كلاس بوس ساكسيس، حيت ممكن نلون عاوتاني بالاحمر ولا نلونها بالصفر. دونك لا ميم ميثود. دونك الا درتي دوطخ ليني غتابليكي لا ميم ميثود. دونك كولور نجيب داك الخضر دونك لو فيغ. غيكون عندي لو ريزولتا سويفون. دابا بالنسبة لهذا نردها رون. دونك ممكن ندير ايماج، هاد ليماج نعطيها كلاس رون، ندير ليه غير بوردر راديوس 50%، غادي يدور ليليمون. دونك بوان راند، دونك بوردر راديوس 50%، انه دور ليليمون. هذا خاصني نردو قرا، نكبرو شوية نردو قرا ونديرو بالكري. دونك هذا كاين في هنا. دونك ممكن نعطيه دونك واحد اللي كاين في الطابلو كامل. دونك ندير بوانتيبل دونك بوان تيبل تكست الاين تكست ديكوريشن نان. دونك ندير كولور دونك غري وغندير ليه فونت ويت قرا. يعني باش ندير ليه قرا غندير ليه فونت ويت بولد. ممكن الا بيت نسونطري هادو ندير عاوتاني فليكس. يعني نجي هنا ندير كلاس نيم. دونك هاديك اللي فيها ايماج كندير لهم كلاس نيم. كنمشي كندير بوان نيم، ندير ديسبلاي فليكس وغندير الاين ايتم سنتر. غيتسونطراو لي زيليمون في الوسط. وممكن نكوبي هاد لا لين باش يبان لكم لو ريزولتا فينال. دونك بحال هكا.
دونك هذا لو ريزولتا فينال. ولا بغيتي تكبر البوس راه كتكبر غير الفونت سايز ديال ليليمون. دونك هذا هو لو ريزولتا فينال. هنا بوردر، نورمالمون بوردر توب، دونك خاصني ندير تي بادي، دونك هذا، دونك بوان تيبل بوان تي بادي تي ار، دونك خاص يدير ليه واحد البوردر توب. جو سي با بوركوا ما ابليكاش. دونك كيبان لينا ان الطابلو مخداش عاوتاني 100%. دونك بوان تيبل، هنا درنا بوان تيبل. نورمالمون هاد الكلاس بوان تيبل، هاد الكلاس غنعطيها نورمالمون لا طابل ديالي، وغنشوفو انه راه تابليكا البوردور على ليليمون غير ما كيبانش بزاف. دونك هذا هو ليكزيرسيس 2 في المانيبيولاسيون ديال طابلو. دونك شفنا كيفاش نقادو لي سامبل ستيل، وشفنا كيفاش نقادو لي ستيل ديال الكرود. دونك لي طابلو دو كرود هادو باغ اكزومبل لا ليست ديال لي ستاجير. دونك هادو غيكونوا مازال دي بوطون، خاص تزيدو وهنا باش يديونا لاباج ديال الموديفيكاسيون، وهذا pour la suppression. Donc merci pour votre attention.